امجد الجوكر خليها تحدفك وانا مني انسى كيفك، مش مستنضفك فبشوفك الا وبكرفك. ارفص يا ابنها علشان شياطيني ندبتها، مطوتي بتلفك في الرفعة بتصرف حال. غيرت النشط ما انا وسط اصحابي شمت شيار، في وشي بيضحكوا وفي داري صوف اللي استبان. احنا عملنا العجب والستة خدنا بحب وادب، لكن تحت الطلب لو حد معانا جاي في جلب. على اي خريطة اسأل عن فيصل ابو عريض،